كنتواجدوا في لقاء جد مهم، دواء مهمه كتخص الطماطم، الدواء السادسه يعني كتكون سنويه، واللي كتشير لواحد الاشكاليه اللي عايشها اليوم القطاع الفلاحي خصوصا الطماطم في الانتاج ولا في التسويق. انه الطماطم جد مهمه بالنسبه للتصدير الوطني، كتشكل 50% في التصدير ديال الخضر والفواكه خصوصا من جهه سوس ماسه. ولكن كنعيشوا هذه السنوات الاخيره اشكاليه كبيره في الانتاج، انه كاينه امراض في التكه اللي ظهرات جديده، واللي جعلت انه المنتج اليوم ما كيقدرش ينتج بالطريقه باش كنتج. هذا الشيء كيدفع عنا التكلفه ولات باهظه، تكلفه الانتاج. وهذه التكلفه هذه هي اللي كتجعل انه الاثمنه كتكون شويه طالعه في الاسواق. ولكن هذه الاثمنه هذه حنا اليوم الى استطعنا بفضل هذه الندوات هذه نلقاو عاوتاني الحلول لهذه الاشكاليات، بفضل هذه الخبراء اللي جاوا من جميع انحاء العالم كيعطيونا مجموعه من يعني مقترحات اللي كتقدر تجاوب على التساؤلات ديال المنتجين ديالنا، نقدروا نرجعوا لذاك المستوى اللي كنا عليه، ونقدروا التكلفات ترجع. هذه من ناحيه اخرى في انتظار ان نوصلوا لهذا الشيء. كاين الوزاره الوصيه الحمد لله كانت زعما بادره طيبه، انه كانت دعمات يعني المنتجين باش ينتجوا خصوصا الطماطم المستديره اللي كتمشي للسوق الداخلي، لانه كما كتعرفوا السوق الداخلي هو اللي كيستهلك بزاف هذه الطماطم المستديره. وباش يبقاو اثمنه معقوله في الاسواق الداخليه خاص الانتاج يبقى وافر. وهذا الانتاج هذا هو علاش اليوم احنا مجموعين، لانه الانتاج ما بقاش بديك الطريقه باش كان. هذا الشيء حنا اليوم في هذا المنتدى هذا جرين سمايل مشكوره على هذا المنتدى، واللي احنا مشاركين فيه، واللي احنا دعمناه وكندعموه سنويا، لانه جد مهم يعني لا سيرفي التتمه ديال هذا الانتاج في الخضر الفواكه خصوصا الطماطم.